ليلى شنو حوالك؟ عسلامة بنتي. Ça va؟ لاباس؟ وينهم الجماعة؟ خرجوا الكل. خسارة، حقني كلمتهم قبل ما نجي. C'est pas grave، باش نطلع التواليت ومن بعد نخلط عليهم. ايوه بالطبيعة بنتي، هكا توا. نعيشك. واش راك دير فتحي؟ يا يما هبلت يا ولد، واش راك دير؟ انت راك حابني نكمل حياتي في الحبس، واش صرالك؟ واش صرالي ماما؟ نحط في الدراهم لرضا في السروال باش يصرف بيهم يسحقهم في الحبس، شي دخان وشي صوالحو. ما هو رايح للحبس تما لازم يشري paillasse باش يرقد فيه، قربي باش يدير صوالحو هكا ما يحطهم، لازم له دراهم ماما. راح يطول. اسمع، اليوم نهار كامل وانا نعيط لاختك، سي عيطها ما واجبتنيش، ما فهمتش علاش، راني مقلقة. دارت فينا الباطل وراحت خبات وجهها، هي سبب المشاكل كامل. هذه مقدره، مكتوب، واش تحبي؟ كملوا بقى. مازلنا. ماما ما تقلقي روحك ما والو، دوك انا ندبر راسي، انا ندبر راسي. عطيني خيط. ها؟ عطيني خيط. تكمليها انت؟ ها. Rapidement يرحم باباك parce que السيدة في الحبس. خبي وجهك. ناكتيفي. شوفي شنو. روحك ماما دوك يخرج انا على بالي. العزيزة. سيفون! شكون انتوما؟ شكون هون؟ شكون هون؟ سيبوني! ولا ما بسيكم الكار! ولا ما بسيكم الكار! شكون؟ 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 شبيك؟ شكون؟ شبيك؟ شكون؟ سي كريم. ما انا هكذا وليت photographe و paparazzi، ها؟ وتصور، ها؟ ها؟ اللي فيها paparazzi ها؟ ما عملت شيء، ما عملت شيء. يا انتق! انتق شكون؟ ريم اللي بعثتني، ريم اللي بعثتني، قالت لي صور صور وين تمشي وين تجي، هذاك اللي صار الكل، وانا خذيت منها زوز مليح. انتق! هذاك اللي صار، مانيش نكذب عليك، مانيش نكذب عليك، هذاك اللي صار. اللي فما قلته لك. تفزع فينا؟ مانيش نفزع فيك، اللي تفزع فينا؟ اللي فما قلته لك، اللي فما قلته لك، ريما هي اللي بعثتني، ريما هي اللي بعثتني. مانيش نكذب عليك سي كريم. تكذب. اللي فما قلته لك. تكذب. خذيت زوز ملايين على التصاور. اللي فما قلته لك، ريما هي اللي بعثتني، قالت لي تبعها تصورها. لا ارتاح شوية وخلط عليا البرة للجنين، مازال عندنا ما نعملو راه. خير ان شاء الله. الو يما واش راكي؟ لا لا خلاص دوك نفهمك، حكاية فارغة والله. خويا رضا واش قال؟ كيفاش؟ وش بيه؟ خلاص خلاص ما تقلقيش راني جاية. لاباس؟ انا ça va. احكي لي انت ديما عندك جديد. قبل كنا نلمو في فضيحك وحدك، توا ولينا نلمو في فضيحك انت ومرتك. عندي ما نوريك. ان شاء الله خير. أنا سليم بن موسى، مصور محترف. كلمتني ريما بن علي وقالت لي تبع عايشة وصورها وين تمشي وين تجي وشكون تقابل. تصور هذوك شريتهم من عندي ب2000 دينار، وهما من بيناتهم حتى شيء. هو حب يشدها من يده وهي دزته. يظهر لي فيديو كيما هذا ينجم يخليك تخرج من هنا كان مطرد. اما انا خاطر قلبي باهي باش نعطيك جمعتين في يدك حتى لين تلقى خدمة اخرى تخرج من هنا بشوية كرم. انت تعرف مليح كان الفيديو هذا يجي في تيم بابا شنو ينجم يصير. S'il te plaît كريم، s'il te plaît كريم، كريم. وش بيه ما جاش معاكم؟ وين يجي؟ وين يجي؟ problème اللي دارو هذا بيجي، او السيد راح يكبر في الحبس. اسمع، ما تفولش عليه، من الصباح وانت هكذا، خليه tranquille. درتيها ونعستي ورقدتي وجاية دوكا تتصدري لنا بالحطه تاعك زعما جديدة، لو كان جيت في بلاصتك وجهي ما نبينوش. والله يا سنة انا خاطيني ماشي غردي. Bien sûr. دايما هي مسكينه المظلومة المحقوره اللي غيروا منها، اللي يكذبوا عليها، اللي خليني. معليش معليش يا بنتي، معليش ما تزعفيش. ما كاش معليش يما، ما كاش معليش، هي سببنا في كامل المشاكل. واش ذنبها بنتي انايا باش تتيتم من باباها؟ واش ذنبها؟ سمحوا لي على بالي بلي. واش على بالك؟ واش على بالك عايشه؟ واش على بالك؟ انت راكي راقده في القطن، تاكلي تشربي، على بالك بينا حنا الا رانا ناكلو، الا رانا نشربو. روحي عايشه الله يعيشك، روحي. عايشه روحي، انا براسك يا بنتي ما ديريش عليها، الله غالب يا حليلها ما رقدتش لي كامل ما رقدتش. عزيزه نعم، خليها عاد روحي القصر تاعها، روحي عايشه طرقي وجهك، خلينا في همنا. خلاص يا بنتي انا وراسك، خلاص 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 يا بنتي. ماني عدت عليا سوايع ونستنى فيها في الجنينة كي تكماك، زيد نطلبها في التليفون تعلق عليا. تربية الحموم. أمي بربي علاش الكلام المرزي؟ الله أعلم شنو اللي صار، بالك شي كلمة أخوها ولا أمها، علاش الظلم علاه؟ مي تألمني، عرس شوية لقينا في الدار. باهي كيف ترجع تو نحكي معاها، وتو نجيبها لك تطلب منك سماح، فكيتش تو؟ نبه عليها ما عاد تحط ساقها في الشارع إلا ما تشاورني. باهيشي فضحتنا في البلاد، تحب تعيش على كيفها؟ أمي جماعية ما تخدمش بالليل. وين كنت؟ خليني أنا نحكي معك. أمي خلينا وحدنا عايشين. تفضلك. هكا تفشعنا عليك. ما هو عمي محسن. الله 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 الله، اش في بنتي؟ شكون غشك أمي؟ لا لا، بارا خويا رضا كي خرج من الدار مقلق راح ضرب جارنا صبري، surtout كي شاف واش صرا في التلفزيون وهو راه بين الحياة والموت، ورضا خويا داوى la police. باهي، انا نبعث المحامي نتاعي نشوف شنو نجم يعمل. شفت حقك كلمتني وقعدت بتبهدل امك الليلة. طردوني من الدار، قالوا لي انت يا السبه، يا ربي تديني وتريح كاع الناس مني. اللطف على بنتي، اسمعني مليح وتخبل حوايجك وارقد ارتاح، وغدوه انا نحل الحكاية، فهمنا؟ عايش بنتي يا ربي. هيا هيا كيف نقول لك اللي انا طلعت شكون عمل العملة نتاع التصاور؟ ريما هي اللي بعثته صورته فيديو وهو يستعرف. كان نشوف وجهه كيفاش صفار. شبيك ساكته ما فرحتش؟ في بالك اللي انا عطيتها جمعتين في يدها وتقدم استقالتها بيدها؟ تشبي وجهك مقلوب. ما تقوليش الميمه. لا لا، انا مليت من هذا الشيء كامل، عييت من الكذب. تعذبت دارنا. تمنيت لو كان ما رحتش هذاك النهار عند خوله صاحبتي ونشوف الراجل اللي نحبه يخون فيا مع اقرب صديقه ليا، وندمت نهار اللي رحت وزين نتخبى فيه وكتبت كذبه كبيرة كيما هذيك. علاش رجوع بالطويلة توا؟ بالحق توا تعذبهم كان تقول لهم الحقيقة. ليش مازال 6 شهور في ساعة يتعداو؟ انت ترجع تعيش حياتك كيما تحب، وانا شدي دارت الشركة وكا امورنا واضحة. خويا رضا في الحبس. ها؟ تفضل سي محسن. بارك الله فيك عايشك. اي عاد هذه بنتكم، عيب راكم هكا راه. عايشه بوس امك واختك وزيم العرق. قوم بوس امك واختك. في غزل كيف من هذه يلزمكم تكونوا يد واحدة مش تتعاركوا راه. سمحي لي عايشه باش ما ديريش عليا، ما كنتش في عقلي. انت اختي الكبيرة ما نزعفش منك. عمي محسن بغيت نسقسيك عفسه مهمة. l'avocat واش قال لك؟ يلزمنا اسقاط دعوه من عائلة المتضرر. رئيس المركز قال لي اللي بوه شاد فيه صحيح ما يسامحش، ولذا زاد راسه صحيح. انا نقول له بوس خوك واطلب السماح وهو يقول لي لا. من صغرو راسو يابس، من صغرو يدير واش يحب، منرفي بزاف. شوف حكاية التنرفيزه دي يلزم نحاها، حتى مشكل ما يتحل بالطريقة هذه راه. صح. اي شو محلاكم هكا؟ نجيب لك الماء؟ لا لا عايشك بارك الله فيك. شو مسح رقعتها؟ انا كي جيت كيف مع شراري وجهي لهنا. كيمو مش باهي لك الغش، مش راضيك. عندي حاجة باش نسمعها لك مصورها تعجبك. ليش مازال 6 شهور في ساعة يتعداو؟ انت ترجع تعيش حياتك كيما تحب، وانا شدي دارت الشركة وكا امورنا واضحة. هبت يديك نقوم نسيح ونضحك. من بعد نحبك تتعدي لي انت وعيشوشتك، توحشتها. désolée تو ما نجمش، عندي ما نعمل. bye. انا متعش عليك، قول عليك كاتابلازما وصغار يكرهوني. ما حقكش، صحابك كانوا بهايم ما يعرفوش يلعبوا. باي. ما يقولوا باللي عبد الستار كي الجازوز ما شاء الله. لا لا حتى نزيهة قال لك قلبها ابيض كي الحليب وتحب كاع الناس، الحق la vérité. كيما تفهمنا. OK. شي شنو تو؟ نقصوا من الحس ويزيد من الفضايح، ما كانش تو نروح. لا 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 خلاص خلاص خلاص. خلاص. إيه خلاص خلاص. عسلامة تاتا. عايشة وين؟ تفضل ولا باش جايين حتى لدار. تبارك الله لاباس عليك. معلاش ما نصفيوش القلوب ونرجعوا جيران وحباب كيما قبل؟ لعلمك يا سي محسن عمرنا لا كنا لا اصحاب ولا جيران ولا احباب. سمعت اللي انت تاجر وانا زاد تاجر ونفهم بعضنا. اجي نحكي وحدنا. ما عندي ما نحكي معاك، شدوا ضرب وعملوا زوز ارتجاجات، واحد في المخ ولا في الركبة، شنو مش مسكينه بنتي هكا شوفوا فيها ترضاو لبنتكم تعيشي يتيمة هكذا. شوف يا لا لا خليني نبوسك هنا في راسك، انا وراسك حبيت نطلب منكم السماح كاع واش دار وليدي. ما فماش السماح ولا بوس ولا تنطيق. يا لاله تفضل. صبري درت لك الكاطو اللي تحبه. هيا هيا ما يغلاش عليك، حنا جينا برجلينا حتى لعندكم ها ورانا نشوفوا ما قلتولناش même pas جوزوا تفضلوا. بصح نسيبي العزيز ها والله العظيم بشانو وقدروا جا حتى ليكم حتى للباب باش يهضر معاكم. ناجة تتفخر بلي طالوش. لا راك قدام دار سي عبد الستار وما ندراك وتزيد تعيط عليه وتتفخر بنسيب قدامي. ايا لالا شلقتكم لقيتكم والروت وريني عاودك تافه. عجوزه يا واحد المصفره يا قليله الادب. انا عزوزه ومصفره وقليله ادب يا لاله. ها واش ماليك العزوزه والمصفره وقليله ادب كيفاش؟ شوية ما تحشمش يا عبد الستار. الو عايشة، شنو احوالك؟ لاباس؟ اي حتى انا لاباس. لا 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 لا، حكاية فارغة، ما فما حتى شيء، juste ساقي وشوية ارتجاج في المخ. هاي اطلب بالطبيعة تدلل. اسمع فيك. هاي باهي عايشة، انت تعرف اللي انا على خاطرك نجم نعمل كل شيء، اما المرة هذه على شرط واحد برك، نمشيو مع بعضنا السينما. ميسالش كان تحب تاخذ وقتك وتخمم نستناك. بطبيعته رضا هوكا غادي يستنى، ما عنده وين يمشي. روح انت نحي شكوى وربي يجيب تاويل. Oui درك انا نعيط لك. احلف قول والله. اوف خلاص صبري، اخرج دوك في ساعة. وش بيك؟ وش بيك؟ ريما تتصنت علينا. يا يما مشي فركز معايا الميكرو، انا مخبيته. Oui. الو سي عبد الستار. صبري مشى المركز وعمل اسقاط الرضا. صبري ولدي مثبتة يهلكك يا صبري. نزيهة يا نزيهة. ها اش فما؟ شبيك شاكشك خارجة؟ اش فما زي داخل؟ صبري ولدك شبيه مشى للمركز وعمل اسقاط دعوة. اسمع ننبه عليه ما تحسش عليه. اليوم لما نعلقه من شوافر عيني، لما نعمل فيه بعمل فيه رضا فني وفني. شوف تمديتك على ولدي نشكي بيك باهي بربي والله. هاك جيت يا بوهالي يا بكة يا رخيصة ندادك، هكا طيحت لي قدري في الحومة، حطيتني خشمي في التراب. انا عبد الستار مانيش عبد الستار، انا كان جيت عبد الستار راني شنقته باك العام، راني ذبحته، راني قصيته طروف طروف. علاه يا وليدي؟ علاه تسامح فيهم؟ شوف اش عملوا في ميمتك يا وليدي، انتي مسحوبة. رامداساساساي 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 رامداساساي. دودو شوف اش بيك؟ تو عرفت les ondes négatives الكل منين جايين. توا باش نحي عليك الوكس والنكس كل شيء. ايش اقعد؟ انا وكس وانا نكس؟ اقعد حبي اقعد. اش فما فوفا؟ اقعد اقعد، مش هكا. تيز يا فوفا، تسيب يا فوفا، وذني صدعتها لي راه. فوفا عايشك عايش حبي عايشك، تعب الخدمة نحب نرقد يا فوفا. عايش حبي عايش حبي، عندك فكرة قد في الشهر القمرة كاملة يا حبي. ايش نعمل لها هنا القمرة كاملة؟ اغسل شنو نجيبولها؟ حشيش من الجبل باش تقوي روحك. عايش عزيزي ما نشم، خليني نجيبو صغاري. عايشك عايش حبي عايش حبي عايش حبي. ايش نعمل بيهم انا حشيش يا؟ تشربهم، نخلطوهم ترفع سله وتشربهم يا حبي. عايش معزة قدامك انا، انت نحب نرقد فوفا، صيبني عايش. ايش اقعد اقعد نفسرلك يا خو. الحبس الحبس لمن؟ الحبس للرجاله يا ضرا. سي محسن على سلامتك، مرحبا بك. تفضل تفضل، زارتنا بركة. جوز رضا وليدي، السلامة وليدي، واش راك؟ الحمد لله يا ربي يا ربي. الدار ظلمت بلا بك وحياتي ما ولات عندها حتى قيمة. الله يخف على سي محسن، كثرنا عليه وتعبناه بزاف. احنا تو عائلة واحدة، ما بيناتناش مزايره. الله يسلمك يعيشك. حتى انا توحشتك. سنة بنتي، هيا نروحوا نطيبوا العشاء، اليوم جانا ضيف عزيز. ها هيا نروحوا نطيبوا العشاء. لا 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 لا، انا يلزمني نروح اليوم، تعبت ياسر. اما كان ما ترمشي مانع، ماذا بيا نحكي مع رضا شوي. معليش. انا جاني نعيط برك في الو. Oui سي محسن غير الخير. شوف رضا، راهو الغش احنا اللي نتحكموا فيه، مش هو اللي يتحكم فينا. مرة من المرات باش تعمل مصيبة تخسر فيها روحك وتخسر عائلتك. علاه؟ عندك الحق، كنت صغير كنت نتقلق ونتنرفز بالخف، الدنيا ظلام في عينيا، نولي نكسر نضرب نعيط، لا غلب انا هكا داير. انا عندي ليك الدواء، نعرف طبيبة باهي وتسمعك وتحكي معاك وتعاونك باش تنقص من الغش. طبيبة تاع المهبل؟ توا هكا راجل ذكي ومخالط كيفك يقول هالكلام؟ هذا كلام تاع ناس متخلفة راه. وش يقولوا عليه في الحومه؟ وانت شكون قالك دور واحكي في الحومه؟ بيني وبينك وبين الطبيبة، ما يسمع بينا حد. برا مشي لها تفرهد. وزيد مش معقول بنيه صغيرة كيما بنتك تتربى في جو تاع عنف. خمم فيها شوية على الاقل، على خاطري انا وعلى خاطر سوسو. هنيني عاش ولدي. ان شاء الله ان شاء الله. يعطيك الصحة وفي العلم، كتر خيرك واسمح لي. يعيش، تفضل. سمعتها ولا نسمعها انا؟ ندير لك défilé وقيل. déjà علاش عيطينا؟ انتي بالذات تسكت، مانيش بنت حومتك راني باش تحكي معايا. باهي، يزينا من المشاكل واحكي. على خاطرني نحب tonton محسن ونموت على tata مجدولين، ما نحبهمش يتصدموا كي يعرفوا حقيقتكم. يعطيك الصحة، والله طلعت بنت اصل. مالا احسبني ما قلت لك حد شيء، تقعد تخدم على روحك وما صار حد شيء. مش قلت لك راهي عشيرتي impossible تضرني. مازلت ما كملتش حكيت. حبكم تطلقوا هكاك رتحكم الفضايح. والله طلعت بنت اصل، حتى انا انخلعت. وشو قالك راح نديروا على كلامك؟ خاطر ما عندك حتى حل عيشوشه. t'imagines كان يسمعوا بيكم شنو يصير، باش يصيرك تطلق تخرج بفضيحتك. انا ما نرضالكش الشيء هذايا، ما عندي معك حتى مشكلة، d'ailleurs ما تعني لي حتى شيء. وانت سامحني شنو باش تستفيد من طلاقنا؟ انا ما نحبش الكذب. ما تحبش الكذب وتدخلي لديار الناس وتستنتي عليهم؟ ولا طاح دزوه نقولوا باش نطلقوا؟ سهلة ياسر، تبداو تتعاركوا كل يوم، عركة الصباح عركة في الليل. مالا جو يسترى فينا. traitement. وين؟ بابا ما يعطيني اللي دار كان بعد 6 شهور. هذه زيادة خممت فيها. alors باش طلق عيشوشه باش تعرس بيا، و tonton خلي عليا تنقنعو.